السلام عليكم. شوف شوف. المشاكل القانونية اللي مطروحة في هذاك المنجم، راه هذاك المنجم راه ما كتمتلكوش بوحدك. اسمه. هذاك المنجم هو موضوع خلاف حدودي، ولا كنتو قادين ومعلمين وناضيين محكمة العدل الدوليه. لا لك شغل البوندا، البوندا واثق من نفسه، قندس قندس جاي واثق من نفسه. تسمى المنجم مشكل حدودي، اسمه معاك. احنا بدينا ندو منه على كل حال وما كسبناش معاك اتفاقيات ياك. انت كنا شابين ندير لك انا، لا كان بومدين والمفاوضين حشاوها الحسن الثاني والمفاوضين تاعها. انا شابين ندير لك حسن الثاني وقع باللي المنجم موجود على الاراضي الجزائريه. هذا شابين ندير لك. فهمت؟ انت عندك problème مع الملك تاعك، ما عندكش problème معايا. تفاهم مع الملك تاعك، تعرفني هذيك المحكمة الدوليه، روح روح رفع دعوى قضائية على الملك تاعك، هو اللي امضى. الملك هو اللي يمثل الشعب يا بغل، ماشي انت. تا قندس عجبتني من قلت لي روحوا لمحكمة العدل الدوليه. حنا علاش نروح؟ بالجماعة عندنا تاعنا وحنا نستفادوا منها، علاش نروح؟ مهبول سمنا مهابيل حنا. انت اللي روح لمحكمة العدل الدوليه، انت اللي تقول نسال فيه، نسال فيك، نسال فيك. تما حنا المنجم تاعنا وندو منا ونروحوا لمحكمة العدل الدوليه، شنو نقولوا لهم؟ شنو نزيدوا ندو لكم؟ شنو نزيد ندو لكم؟ ما راكش شوف اسي محمد، نحكي معاك sérieux شوية. هذيك راه تاعنا، ما عندناش علاش نروحوا. بصح انت au cas où تخمم في كاش حاجة تتهلوس وتضربك طكوك ولا ترقد مع العاصر ويخرج عليك ذاك الرقاد مع العاصر وكش ما تبان لك. حنا ما نروحوش محكمة العدل الدوليه، لا نطبل لك على راسك. السلام عليكم. وقيلا فيها مفاوضات محكمة العدل الدولية، سل رسالة للأمم المتحدة، انتظر يجاوبوك ما يجاوبوكش، قالع الإدانة، لا تصالح ما كاش. تعرفها تخلص من بعد تشكي ولا ما تعرفهاش؟ تموك تخلص من بعد تشكي، ما كاش تشكي ومن بعد تقعد تقارع، تخلص من بعد تشكي.